الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه وقال النبي صلى الله عليه وسلم من فارق الجماعة شبرا فقد خلع ربقة الإسلام من عنقه أو كما قال. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. سادتي الأفاضل إخواني الأعزة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنه يسرني ويسعدني أن أحدثكم حديثا حول موضوع الصراط المستقيم. أيها السادات، من يجهد بأننا يعيش في عصر يتعرض فيه الإنسان للمادة والمعدة فيبذل ليله ونهاره وصباحه ومساءه في كسب المال والغنى وقد نسي أن له خالقا خلقه وأن له ربا رباه ويربيه، ونسي ما فرض عليه من زكاة وصوم وصلاة وحج. أيها الإخوة، هل له من سبيل إلى معرفة الحق من الباطل؟ وهل له من طريق إلى معرفة الصدق من الكذب؟ وهل له من صراط سوي يخرجه من قلقه واضطرابه إلى الطمأنينة والهداية؟ إي والله إن الطريق الأقوم والسبيل الهادي إلى ذلك هو المقياس والمستوي الذي ترك عليه رسول رب العالمين محمد صلى الله عليه وسلم صحابته، وأشار إلى ذلك نبي الله في الأحاديث المباركة، منها ما روي عن عبد الله بن عمرو قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن بني إسرائيل تفرقت على 72 ملة وتفترق أمتي على 73 ملة كلهم في النار إلا ملة واحدة. قالوا: وما هي يا رسول الله؟ قال: ما أنا عليه وأصحابي، أو كما قال. وأيضا أشار إلى ذلك رب العالمين في كلامه المتين: وإنك لتدعوهم إلى صراط مستقيم. فهذه الآيات والأحاديث المباركة لو تدل على شيء فهو صراط مستقيم. فيا إخواني في الله، عليكم السلوك على الصراط المستقيم واتباع سبيل المؤمنين. وفي الختام أسأل الله أن يجعلنا من الهادين والمهتدين والسالكين على الصراط المستقيم مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين